اخوان، حياكم الله. اليوم جبنا لكم واحد السلعة الاخوان ديال برا، ديال الخارج، مازال ما تنيطواياتش الاخوان. ها انتم، يلاه دخلات مسخه مكرفصه، ولكن بغينا ندوزوها لكم. اللي عجبتو شي حاجة مرحبا. ها انتم، كاين هذا المنشار، هذا راه فيه promotion الاخوان، moteur dynamo، هذا الاخوان داير 1250 درهم. كاين هاد المضايه هذه الاخوان، الحجم الكبير، شوفوا رجليا معاها كبيرة بزاف، هذه كتخدم ب 220. كاين هذا ال gonfleur، هذا زال حسب pistolet المسمار والكرافوز، هذا كيتهز، راه عنده لي، هذا موبيل الاخوان صغير. وكاين حتى هذا راه موبيل، ها هو فينا. وكاين هاد défonceuse الاخوان، ها هي فينا، راه فيها ثمن زوين، هذه دايرة غير 550 درهم، راه d'origine ديال الخارج. وكاين هاد ال circulaire، هذه كتقطع من الفوق ومن تحت. وكاين هاد ال vibreur، هذا داير غير 290 درهم، Bosch vibreur 290 درهم، فيه ال variateur كينقص وكيزيد. كاين هاد ال sauteuse، هذه بوش داير 450 درهم d'origine. وكاين هاد الهيلتي، ها هي فينا، فيها هيلتي marteau piqueur، راه مسخه وصافي، هذه الاخوان دايرة 490 درهم. وكاين الاخوان هاد البوجي هذا بوجي كيخدم غير ب 12 volts بال batterie، كيهز تقريبا نص طون قل 50 كيلو، اللهم بارك. هذا سيتو كيخدم بال batterie ديال 12 فولت. وكاين هاد ال circulaire الاخوان ديال الناس ديال نجاره الالومنيوم ونجاره الخشب، moteur dynamo، كتخدم 220، راه فيها ثمن زوين. اللي بغاهم الاخوان مرحبا. وكاين هاد الهيتي Bosch deux systèmes، هذه الثمن ديالها 650 درهم. وكاين الاخوان هاد ال pièce هذه ناضي، اللهم بارك، هيلتي، هذه دايرة 750 درهم، هذه فيها marteau chariot الاخوان، ناضي الله يبارك. وكاين هاد الطحانات ديال العطريه الاخوان، دايرين 390 درهم، هادو la marque Moulinex، راه d'origine ديال فرنسا، ها هي فيها Moulinex، راه عندي منهم جوج حبات. وكاين هاد ال sauteuse هادي، ها هي فينا Black Decker، الله يبارك، هذه الثمن ديالها 390 درهم، راه d'origine حتى هي. كاين واحد البياسات هما هنا نجبدوهم عاوتاني. كاين هذا المحول، هذا كيخدم ب 12 فولت، كيخرج لك 220، هذا الاخوان فيه 1000 واط، الله يبارك. كاين هذه Moulinex حتى هي بحال هذيك الاخرى، ها هي مازال في السلوفان ديالها، جات من الخارج. وكاين هذه المضايه هذه الثمن ديالها الاخوان غير فيها promotion، غير 650 درهم. وكاين هذا المنشار خو هذاك، ها هو فينا حتى هو، هذا بال guide ديالو. وكاين هذا ال gonfleur Michelin، حتى هذا شي 6 يطرو فيه. وكاين الاخوان هذه ال pièce، اللهم بارك، احسن pièce في المحل، هيلتي. كاين هاد ال visseuse هذه الاخوان DeWalt، جوج باتريات 18 فولت. وكاين هاد ال sauteuse ديال Makita، هذه الثمن ديالها 450 درهم. كاين هاد ال visseuse ديال بوش، فيها ال marteau، جوج باتريات، راه فيها promotion غير 950 درهم. كاين هاد الليطو الكبير، ها هو فينا. وكاين هاد الهيلتي هادي بوش، هادي 3 systèmes الاخوان. المهم الاخوان، السلعة اللي بغاها مرحبا مرحبا به، يتواصل معنا عبر الواتساب. غادي نلونسيوها دابا، نلونسيها لكم في ال groupe. يلا الاخوان، حياكم الله.